قال احمد البشر سمعونا شيء، تدري الهدوء تاخذ الدوزنة صح، يعني يقول بس ركض على اولكم حق السكر، انتوا لا تطالعوني، كل واحد دق على قده خايف مني. المرحوم عبد الفضاله قعدت معاه مثلا سمرات وغيره، عود داوت العود بالواحد ذاتي طبعا، تلفزيون لك ذكرى معاه مثلا في محاولة اللحن مثلا هو يقوله واستشارة ما بينك وبينه؟ الله يرحمه كان رجل رحمة الله عليه طيب، ما احنا طيب. استاذ سعود احنا يتهيألي اخذنا وقتك الثمين وبعدين احنا عاجزين عن الشكر. الله يسلمك، بس بقول لك عن حادثة كانت قبل لا نشتغل بالاصوات هذه. كانت اذا صارت سمره اللي قاعدين حوالي 20 30 نفر لازم تصفق، والمراويف طايحه مني وهناك. حتى في احد المطربين يحكي لي صديق يقول ان احنا كنا ليله الجمعه نروح عنده، يروحون عنده ويسوي سمره ويعطونا هالمقصد كل ليله الجمعه، يشبون الفريك هذا اللوكس يو ذيك الليلة ليلة الجمعة ولا ما عنده حرفة سمرة. فسألوا الصبية الولد معزبك وين؟ قال طلع عيل مو سامر ليلة. قال لا والله طالبين مراويس ما عنده الا تسع. زين تسع مراويس هذا اللي باقي اللي ما يبون راسه تسع مراويس مو سامر. يعني لازم يكون عنده اكثر من 10 20. لازم السمرة تكون وين عدة مراويس، ولاك ميكروفونات ولاك شيء، كل من يصفق كل من يعني 15 مروس 16 مروس والباقي كفافة. يعني نفس الحفلات. لكن سمعت عن المرحوم خالد البكر ما يزيد عن واحد يلزم يشربك واحد بس، واحد يروس واحد يشربك واحد يشربك اثنين، واخذ على طريق عادة الاسطوانات، اخذ على طريق محمد فارس، لا يوسف البكر، يوسف البكر عند العميري خليفة العميري هو يروس وياه، ما يرضى احد يروس وياه غيره. حضرت انت طبعا يمكن انت هي اللي ما لحقت على الفنان محمد فارس والفنان لا قعدت معه ودقيت ايام الحرب كنت انا سجل وياه كل ليله اللي معه، كان يوم الاربعاء عبد الله فضال الله يرحمه رحمه الله اذاعه البحرين، اذاعه البحرين كانت هي مغطيه الخليج بعدين انقلوها ودوها اذاعه الشرق الادنى صارت. عبد الله فضال جاء الكويت انا كنت بالبحرين مع الاخ احمد العامل مسكت انا مكانه حفله ليله الاربعاء فكنت اختلط وياه، وسووا لنا عزيمه مره كانت عطله 3 ايام وقعدنا في بستان الزياني ثلاث ايام انا وياه محمد فارس ضاحي بن وليد، اخذت صور وياه، لا ضاحي ما شفته. طيب اخوي سعود احنا عاجزين عن الشكر، نشكرك والساده المشاهدين، وبعدين يا ريت تسمعنا شويه دندنه كذي على عودك هذا في نهايه اللقاء، فيا ريت تفضل ان شاء الله. Thank you.
موسيقى